الغذاء الملكي هو غذاء طبيعي بتركيبة فريدة يقوم نحل العسل بتحضيره لتغذية الملكة وصغارها. فما هي فوائده وهل هو بالفعل غذاء خارق؟ الغذاء الملكي مجموعة من الفوائد المحتملة والتي جعلته إحدى الوصفات الشعبية الشائعة لعلاج ومحاربة العديد من المشاكل الصحية. إليكم كافة التفاصيل فيما يأتي. تابعوا الفيديو للأخير لمعرفة المزيد. فوائد الغذاء الملكي: 1. تنظيم مستويات سكر الدم. قد يكون للغذاء الملكي تأثير إيجابي على مستوى السكر في الدم، إذ وجدت دراسة أولية نشرت نتائجها في المجلة الكندية لمرضى السكري أن منح مجموعة من المصابين بمرض السكري من النوع الثاني جرعات منتظمة من الغذاء الملكي على مدى 8 أسابيع أسفر عن انخفاض مستويات السكر لديهم بشكل ملحوظ. ولكن في الوقت ذاته أظهرت دراسات أخرى أن الغذاء الملكي لم يكن له أي تأثير يذكر، لذا فإن فوائد الغذاء الملكي في هذا المجال لم يتم التأكد منها بعد، بل لا زالت قيد البحث والدراسة. 2. تخفيف الأعراض المرافقة لسن اليأس. قد يساعد الغذاء الملكي على تخفيف حدة الأعراض التي تظهر عند عدد كبير من النساء مع بدء سن اليأس وانقطاع الطمث، خاصة عند تناوله على هيئة عدة جرعات صغيرة موزعة على اليوم وبانتظام لعدة أسابيع أو أشهر. 3. تحسين صحة القلب والشرايين. أظهرت عدة دراسات أولية أن للغذاء الملكي تأثير إيجابي على جهاز الدوران، إذ قد يساعد تناول جرعات معينة من الغذاء الملكي يوميا على خفض مستويات الكوليسترول السيء في الجسم، الأمر الذي يؤدي بطبيعة الحال لخفض فرص الإصابة بالعديد من أمراض القلب والشرايين. 4. علاج جفاف العين. قد يساعد تناول الغذاء الملكي بانتظام على علاج جفاف العين، بما في ذلك الحالات المزمنة منه، إذ وجدت دراسات أولية أن الغذاء الملكي قد يلعب دورا في تحفيز الغدد الدمعية على إنتاج الدموع. ولكن يجب التنويه هنا إلى أن الأدلة العلمية المتوفرة بشأن مدى فعالية الغذاء الملكي في علاج جفاف العين هي أدلة أولية لا زالت بحاجة إلى المزيد من البحث والدراسة. 5. علاج ارتفاع نسبة الكوليسترول في الدم. أشارت دراسة نشرت عام 2006 في مجلة Journal of Pharmacy and Pharmacology إلى أن تناول غذاء ملكات النحل عن طريق الحقن أو عن طريق الفم وتحت اللسان لمدة 2 إلى 11 أسبوع قد يساهم بالفعل بخفض مستويات الكوليسترول لدى الأشخاص الذين يعانون من ارتفاع في نسبته. ألا إننا بحاجة إلى المزيد من الأدلة والإثباتات لتعزيز هذه النتائج. 6. الوقاية من السرطان. أشارت بعض الدراسات إلى أن الغذاء الملكات النحل قد يكون له دور في مقاومة السرطانات عن طريق تثبيت تدفق الدم إلى الخلايا السرطانية، وهذا ما أكدته دراسة أجريت في جامعة جيفو فارماسيوتيكال اليابانية عام 2009 ونشرت في مجلة BMC Complementary، ورجح أن حامض معروف باسم كافيك هو الذي يلعب الدور الأكبر كمضادات للالتهابات ومعزز للمناعة. فوائد الغذاء الملكي الأخرى: رغم أن البحوث العلمية لم تثبتها بعد، ألا أنه قد يكون للغذاء الملكي عدة فوائد أخرى محتملة، مثل تحسين الخصوبة لدى الأزواج الذين يعانون من مشكلات في الإنجاب، تقوية الذاكرة وتخفيف الاكتئاب، محاربة علامات شيخوخة البشرة وتحفيز إنتاج الكولاجين، تقوية جهاز المناعة وعلاج فقر الدم، التخفيف من بعض الأعراض والمضاعفات الجانبية التي قد ترافق العلاج الكيميائي، تسريع تعافي الجروح وتخفيف أعراض المتلازمة السابقة للحيض. يحتوي الغذاء الملكي على نسبة جيدة من الفيتامينات، خاصة فيتامينات المجموعة B مثل البيوتين والثيامين والنياسين. وتتبع فوائد أخرى للغذاء الملكي من تركيبته مميزة من الأحماض الدهنية والبروتينات، ولكن يجب التنويه إلى أن قيمة الغذاء الملكي وفوائده قد تختلف بعض الشيء تبعا لمصدره. أضرار ومحاذير حول الغذاء الملكي. رغم أن العديد من الدراسات قد أظهرت نتائج واعدة بخصوص فوائد الغذاء الملكي للصحة، ألا أن الأمر لا يخلو من بعض المحاذير التي يجب عليكم أن تدركوها قبل البدء بتناول الغذاء، وهذه أهمها: يمكن أن يتسبب الغذاء الملكي بظهور ردة فعل تحسسي لدى البعض، وفي بعض الحالات قد يكون التحسس حادا وخطيرا، فيصاب الشخص بحالة تسمى الصدمة التاقية، وهي حالة تعد طارئة طبيا. يفضل عدم تناول الغذاء الملكي مع بعض أنواع الأدوية خاصة مميعات الدم
إذ قد يتفاعل الغذاء الملكي سلبا مع هذه الأدوية مسببا مضاعفة تأثيرها وإبطاء عمليات تخثر الدم، وبالتالي جعل الشخص عرضة لنزف كميات كبيرة من الدم عند التعرض لأي حادث بسيط. يفضل الانقطاع عن تناول الغذاء الملكي قبل الخضوع للعمليات الجراحية بفترة أقلها أسبوعين، خوفا من حصول نزيف خطير أثناء وبعد العملية. يفضل أن تقوم الفئات الآتية بتجنب تناول الغذاء الملكي تماما: النساء الحوامل والمرضعات، الأطفال، والأشخاص المصابون بالربو. العديد من التحذيرات تدور حول أن تناول المريض الربو أو من يعاني الحساسية لمنتجات النحل قد يسبب أحيانا ردود فعل خطيرة قد تصل إلى الوفاة. أما بالنسبة للآثار الجانبية، عادة يعتبر غذاء ملكات النحل آمن لمعظم الأشخاص إذا ما تم تناوله بكميات مناسبة وعن طريق الفم مع مراعاة الحالة الصحية، وعادة ما يتم تحديد المدة الزمنية الآمنة للاستخدام لكل منتج يحوي غذاء ملكات النحل أو لقاح النحل وحبوب النحل، مثل منتج فراماناتيوم حددت مدة استخدامه الآمنة ب2 فقط. في بعض الأحيان قد يعاني بعض الأشخاص من حساسية تجاه غذاء ملكات النحل التي قد ينتج عنها ردود فعل تشمل تورم في الحلق والربو، نادرا ما يرافقها آلام في المعدة ونزيف في القولون وإسهال دموي، وأحيانا قد تكون خطر يهدد الحياة. أما تطبيق غذاء ملكات النحل مباشرة على الجلد أو على فروة الرأس فهو يعتبر بشكل عام آمن، وأحيانا قد تظهر بعض الردود الحساسية لدى بعض الأشخاص والتي تشمل الطفح الجلدي والالتهاب. أتمنى أن يكون هذا الفيديو مفيدا لكم، لا تنسوا الاشتراك والإعجاب بالفيديو.